بسم الله الرحمن الرحيم. تحياتي لحضراتكم أينما وصل إرسالنا إليكم اليوم الثاني من الحرب الأمريكية الإسرائيلية على إيران. ماذا بعد اعتراف وإعلان إيران مقتل المرشد العام خامنئي بالأمس؟ أعتقد في البث بالأمس يعني كنا متوقعين إن ده النسبة الأكبر، لأنه صعب جدا في ظل اختفائه وما طلعش في الخبر ولا ألقى خطاب وإعلان ترامب بذلك شخصيا. ماذا بعد هذا؟ النهاردة هي إيران بتكثف القصف بكثير. بزعم في تقدير متواضع أنه أمريكا تعلم جيدا وإن لم تعلن أنه خامنئي كان يعني أكثر الناس اللي عامله كنترول سواء على المشروع النووي او على القصف. واعتقد المشهد الايراني بالامس او بدايه الحرب من جهه ايران توضح لحضراتكم كيف ان الخطه قد تغيرت بعد ما عرفنا انه خامنئي قد قتل في بالامس. واضح ان الخطه اختلفت تماما وان كان فيها شيء من العنف الشديد، مش الخطه اللي حاططها خامنئي. مسعود الرئيس الايراني مسعود بزيشكيان مسعود بزيشكيان، مش عارف ايه اللي جايب الزين مع الشين في اسم الرئيس الايراني. مسعود بزيشكيان كان أكد أكتر من مرة، وبزعم إنه كلامه دقيق لحد كبير، إن اللي عامل كنترول الحكاية هو خامنئي، سواء في المشروع النووي أو في كبح جماح إيران. وقد يكون الرجل هو السبب في تأخير دخول إيران في الحرب منذ بداية الطوفان. الوضع بعده هيكون أكثر تصلبا وأكثر تشددا. على فكرة إيران بدأت مشروع اختيار المرشد الجديد، وهقول لكم التفاصيل. الوضع بعده هيكون أكثر عنفا. هذا الرجل والذي كان داخل على 90 حقيقة كان يعني إيه شادد اللجام في إيران. الوضع الآن مختلف تماما. عندي إحساس وليس معلومة، عندي إحساس أن الكيان بالأمس كان يعتقد أن خامنئي في المدارس، أنه استهداف 3 مدارس بتلك الطريقة القذرة حقيقة والمجرمة والوحشية واللي تعودنا عليها حقيقة من ذلك الكيان اللي هو صورة من أمريكا. ده حضرتك مش جديد يعني، لكن استهداف 3 مدارس في بداية القصف يبدو ان في معلومة استخباراتية كانت بتقول انه موجود في المدرسة. من دلالات ايضا اغتيال خامنئي، يعني انا شفت ناس كتيرة بتتحدث وعندهم حق في التساؤل، انه بعد سلسلة الاغتيالات الكبيرة اللي حصلت في ايران وحصلت في لبنان على كل المستويات في اثناء الطوفان قبل وبعد حرب ال 12 يوم، يعني ازاي كمان تم اغتيال خامنئي؟ عايز اقول لحضراتكم انه الحكايه كنا بنتحدث طويلا عن الخيانه اللي موجوده كبيره جدا، وان ايران مخترقه بشكل كبير، وده دقيق لحد بعيد جدا. لكن بزعم انه تكرار هذا المشهد بهذا الشكل ليس متوقفا على الخيانه فقط. هذه الحكايه مرتبطه بالاختراق التكنولوجي. يعني طول ما انت ما بتصنعش التكنولوجيا، طول مش عندك التكنولوجيا الخاصة بيك، رغم ان ايران بتعتمد بجزء كبير على التكنولوجيا الروسية والصينية، لكن الحروب يا جماعة خلاص بقت حروب تكنولوجية، والاختراق التكنولوجي كان بقى كبير جدا. وده رسالة للمنطقة العربية كلها، انك مهما امتلكت من اسلحة ومهما امتلكت من قدرات، فحضرتك ما تقدرش تعمل حاجة في ظل التكنولوجيا اللي يقدر يخترقك من خلالها بأسرع وبشكل كبير جدا. ويبدو ان هذا كان واضحا، ان يعني اكيد خامنئي كان معمول 30 حكاية لحماية الرجل والحفاظ عليه، لكن مش الخيانة بس. انا اعتقد انه الاختراق التكنولوجي، لان ترامب دي اهم لقطة عنده في الحرب.
يعني لقطة تستر عورته حقيقة اللي متقطعة في أمريكا بشكل كبير جدا. القيادة المركزية الأمريكية، أنا كنت سايب الأخبار لما يكبر العدد، أعلنت رسميا عن سقوط 3 أمريكان رسميا. في عشرات في بيت شميش، إيران استهدفت بيت شميش ومنه ملجأ، في عشرات في بيت شميش، استهداف قوي جدا. ايران ايضا اسقطت استهدفت حامله الطائرات لينكولن. ده هقول لحضراتكم تفاصيل تلك الاخبار، لكن انه عشرات القصص ومع ذلك قدر يخترق. لقطه اعلان مقتل خامنئي كانت لقطه مهمه جدا لترامب، لا يمكن ترامب يتاخر ليها لنص الليل بتوقيت الشرق الاوسط بعد اكثر من 12 او 14 ساعه، في رغم ان خامنئي سقط مبكرا، يقعد 12 او 14 ساعه ما يطلعش يعلن هذا الخبر الا انه لم يتاكد بالنسبه لهم. وده دليل ان الحكايه تكنولوجيه اكتر منها خيانه. يعني الخيانه اللي لو مديت خط الخيانه على امتداده كان هيبقى الخبر يقيني، لكنه معلومات استخباراتيه. هو قدر يخترق مكالمه إماءة، واحد وبيكلم زوجته، مرصود من القيادات أشار ليها إشارة. أنا بقول لك يعني مجرد أمثلة. الاختراق التكنولوجي هو أخطر ما في الحروب، وسيكون هو الضربة القاسمة في أي مواجهات مقبلة. يعني السلاح نزل في المرتبة الثانية، التكنولوجيا بقت في المرتبة الأولى. احمدي نجاد، اسرائيل تريد ان توحي كمان قتل، قيادات طبعا قتلت مع خامنئي. احمدي نجاد، اسرائيل بتقول احنا لم نغتاله، بتضرب اسفين انه قد يكون تم استهداف احمدي نجاد الرئيس الايراني السابق عن طريق خيانة داخلية. إسرائيل مصرة أنها تؤكد أنها لم تستهدف أحمدي نجاد، ممكن ده يكون عن قصدها أنها توصل أنه عن طريق خيانة داخلية. بعد مصر طبعا انقطع الغاز عن الأردن، الغاز الإسرائيلي. طبعا مصر حالها أو الأردن حالها الحال المصري تماما. شايف أنت ورايا الحقيقة العنف مع إيه؟ مع تحفظ تل أبيب. يعني ايران بتضرب بقوه شديده جدا، وده اعلنته بعد اعلان استشهاد خامنئي بالامس. اول ما قالوا اعلنوا استشهاده، بعديها اعلن المجلس الثوري ان هو هيهاجم هجوم لم يسبق له مثيل لا من قبل ولا من بعد. الاصابات في اسرائيل رغم التكتم الشديد جدا، شوف في 3 متكتمين اللي هم ما يعبروا عن الكيان. امارات العبريه، وامارات العبريه اللي قاعد يكذب، شوف ما فتحش بقه تاني. شيطان العرب قال لك بنتصدى وبنعمل. ايران النهارده استهدفت دبلوماسيين للكيان داخل مقر اقامتهم في ابو ظبي. دبلوماسيين للكيان داخل مقر اقامتهم في ابو ظبي. حقيقه يعني طنطنه على الفاضي. ففي تكتم شديد اماراتي واسرائيلي وامريكي. لكن امريكا مؤخرا اعلنت، اقول لحضراتكم نص، ده بقى القياده المركزيه الامريكيه اللي اعلنت. القيادة المركزية الأمريكية اعتبارا من الساعة 9:30 صباحا بالتوقيت الشرقي 1 مارس قتل 3 من أفراد الخدمة الأمريكية. 1 مارس قتل 3 من أفراد الخدمة الأمريكية أثناء المعركة، وأصيب 5 بجروح خطيرة في جزء من عملية معرفش إيه، وأصيب العديد من الآخرين بجروح شظايا طفيفة وارتجاج في المخ، وهم في طور إعادتهم إلى الخدمة. العمليات القتالية الكبرى مستمرة وجهود الاستجابة مستمرة. الوضع مائع، لذا احتراما للعائلات سنحجب معلومات إضافية بما في ذلك هويات محاربين الذين سقطوا حتى 24 ساعة بعد اختار أقاربهم. يعني هيختار الأقارب الأول وبعدين يعلن للرأي العام أساميهم ورتبهم. إذن ده القيادة المركزية، إعلان رسمي، يعني العدد مرشح للزيادة وليس للنقصان. 3 أمريكان سقطوا وأصيب 5 بجروح خطيرة
في 5 مصابين بجروح خطيره، سيبك من الارتجاج والشظايا اللي هو بيقول لك في طور العلاج واعادتهم للخدمه. في 3 قتلوا و5 بجروح خطيره، ده اعلان رسمي من القياده المركزيه الامريكيه. اسرائيل بتكمل نقل طياراتها خارج الكيان. كانت فقط طيارة نتنياهو هي اللي تم نقلها بالأمس أو أعلن عن كده. إسرائيل تواصل نقل طائراتها خارج الكيان. كمان إيران النهاردة ضربت قبرص مش طبعا قبرص الشمالية، مش قبرص التركية. ضربت مقر القوات الأمريكية في قبرص. التأكيدات النهاردة إيرانية إنه الاستهدافات للقواعد الأمريكية في المنطقة العربية ومقر إقامات الضباط والجنود، عشان كده طلع التحذير بالأمس. كده الكيان بس عشان يعرف. في النهارده واشنطن بوست سربت تقرير، انا حقيقه مش قادر يعني اعتبره من الغباء الشديد اذا صدق ذلك التقرير. دي لقطات من تشييع او بعد اعلان ايران النهارده مقتل خامنئي. دي اجتمع عشرات الالاف. دي لقطات من النهارده وداعهم ليه. تجمع عشرات الالاف من الايرانيين في وداع المرشد العام. الرجل حقيقه يعني كل الناس منذ بدايه الطوفان، شوف لا يوجد، والله الواحد بيقولها بكل حسره، لا يوجد احد في مأمن في المنطقه الا الخونه. فهمها زي ما تفهمها. عايز اقول لحضرتك كده ايران كده اسرائيل بعد تطبيع المغرب واتفاقية عسكرية قوية لسنة 2026 بتقترب من عندها كنترول على مضيق جبل طارق. ارض الصومال اللي اعترفت بها اسرائيل عشان تقترب من باب المندب. اثيوبيا، الاقتراب الشديد مع اثيوبيا عشان السيطره على مياه النيل. انا بوريك الكومبينه اللي معموله علينا. سبحان الله، قبل القصف 24 ساعه كانت المقدمه ان تلك الامه، هتلاقوها على كل وسائل التواصل، ستحاصر كيوم الاحزاب، وان ربنا وصف لنا ذلك المشهد بدقه شديده في يوم الاحزاب. وصف لنا ال3 فئات اللي هنواجههم من المسلمين اللي موجودين بيننا، المنافقين والمثبطين والهاربين الفارين. ال3 وصفهم بدقة شديدة جدا. واللي كان الصورة في غزة صورة مصغرة. هتقول لي ايه ده، غزة كانت صورة مصغرة؟ غزة صورة مصغرة من الحصار الذي نحن فيه. اذا اثيوبيا كده الكيان مضيق جبل طارق عن طريق المغرب. ارض الصومال بيقترب من باب المندب. اثيوبيا عشان السيطرة على مياه النيل. الامارات بتقربها، والنهارده بيحاربوا ايران عشان مضيق هرمز. جبل الشيخ بقى بتاعهم مياه الاردن وسوريا ولبنان. يتبقى مضيق البوسفور. الدور الامه يعني. نتنياهو قبل الضرب قال لك احنا بنكون حلف اقليمي وعالمي لتطويق الحلف السني والشيعي اللي موجود في المنطقه، بمنتهى الصراحه جدا جدا. عشان كده ايه اللي فتح الكلام ده؟ ما تهتش منكم ولا حاجه. واشنطن بوست، المقاله اللي كتبتها واشنطن بوست مقاله خطيره جدا. انا اذا صدقت بحكمها او بصفها بالغباء الشديد جدا. بيقول لك ان السعوديين ومحمد بن سلمان وخالد بن سلمان على عكس المعلن كانوا بيحثوا امريكا زي الكيان بالضبط على الخلاص من ايران بشكل كبير جدا. وحقيقه يعني هذا المشهد اذا صدق، ليه اذا صدق؟ وارد في الوقت ده ان تكون الامارات العبريه خلاصه ولاد المجرمين اللي موجودين في المنطقه، خلاصه الاجرام. يعني انت عارف الاجرام لما تعصره كده ينزل في الامارات المجرمه دي. قد تكون المقاله دي دفعت بشكل كبير جدا من الامارات
عشان تخلط الأوراق، وقد يكون الأمريكان أو الكيان دفع لتلك المقالة لخلط الأوراق. لكن إذا صحت تلك المقالة اللي بتقول فيها واشنطن بوست، هقول لحضرتك إنه السعودية كانت بتحث أمريكا على ضرب إيران. بيقول لك ايه؟ تقرير خطير الصحيفه الامريكيه عن الدور السعودي في الالحاح على ترامب بالاتصالات الهاتفيه من ولي العهد وزياره شقيقه خالد بن سلمان لواشنطن لتحذير الاداره الامريكيه من مغبه التراجع عن ضرب ايران، والا ستخرج ايران من الازمه اقوى واخطر على امن المنطقه. الصحيفه اشارت ايضا الى الالحاح الاسرائيلي، لكن اوضحت ان الموقف السعودي مختلف لانه يتناقض مع تصريحاتها العلنية بشأن موقفها من قصف إيران. الدفع من السعوديين كان عنوان المقال واشنطن بوست، الدفع من السعوديين وإسرائيل ساعد في تحريك ترامب لمهاجمة إيران. حقيقة إذا صح ذلك التقرير، يعني من الغباء المحكم، الغباء المحكم. أنا وصفت المنطقة دي إذا سقطت إيران، إذا سقط وتغير النظام في إيران، وده ملوش علاقة بشيعة أو سنة، دي ليه علاقة ببرجماتية واسعة جدا. النهاردة تساقطت حكاية إن إيران وإسرائيل كانوا بيلعبوا اللعبة. هؤلاء الكاذبين، وكان معظمهم من الخليج حقيقة، اللي كانوا بيطنطنوا إن إيران وإسرائيل نفس العدو. إيران في تقدير قطاعات كبيرة جدا دولة مارقة، دولة إسلامية مارقة، صح؟ دولة إسلامية مارقة. الكيان زرع شيطاني أصلا مبدئيا. يعني سقطت حكاية إن الاتنين بيتبادلوا اللعب علينا، صح؟ سقطت بقوة شديدة جدا. محدش بقى بينطقها دلوقتي. الأكذوبة دي استنفذت غرضها وانتهت. طيب تمام. أنت النهاردة الدولة المارقة دي وحقيقة وحزب الله والحوثيين والحشد اللي في العراق، الحكاية دي كانت بتناغش الكيان. شوف هقول لك ايه، بتناغش الكيان، بتناغش الكيان. فواقفه لك انت، لو انت دلوقتي روسيا هي اللي واقفه ضد اسرائيل بتناغش اسرائيل، مش ده هيبقى لمصلحتك؟ مش ده هيبقى لمصلحتك؟ لو اوكرانيا هي اللي بتعمل كده، لو دوله الفاتيكان نفسها هي اللي بتقف مضايقه اسرائيل او عامله حاجز بينك وبين اسرائيل، تبقى مصلحتك ولا مش مصلحتك؟ اهو الدور ده اعتبره كانت بتقوم بيه ايران. لما يختفي هذا الدور وكأن السعودية، انا بقول لك اذا صدق التقرير، بتقول للكيان هيت لك، وغلقت الابواب وقالت هيت لك. وساعتها تبقى زليخة اللي اتجوزها سيدنا يوسف عليه افضل الصلاة واتم السلام اشرف من اي حد بيطلب كده بكتير. هاي اللي لما يتقال كده ده منتهى الغباء السياسي والغباء الاجتماعي والغباء الامني. يعني انتوا هيستفرد بيكم، انتوا اضعف بكتير جدا جدا جدا. انتوا راكعين اصلا من غير ما حد يواجه اسرائيل. اسرائيل مخططها اضخم واكبر من ايران. قلنا الكلام ده 1000 مرة. قلتوا لنا اصل شيعة وبتاع. يا جماعة احنا يعني حاجة والله على قلوب أغفالها. ده البيان أو المقالة بتاعت واشنطن بوست. وزارة دفاع إمارات الشر، الإمارات العبرية المتحدة، أعلنت رسميا عن سقوط 3 وفيات و58 مصاب من جنسيات متعددة بينهم مصريون جراء الهجمات الإيرانية التي استهدفت الدولة منذ 28 فبراير، مؤكدة ان الاصابات بسيطة والاضرار المادية محدودة. خد فشار، اللهم اني صايم. خد فشار. 3 وفيات اعلنت عنهم الامارات، 3 جنود قتلى و5 اصابات خطيرة اعلنت عنه امريكا رسميا، عشرات في بيت شميش في الكيان. مدير الحوزات العلمية في ايران بعلي رضا اعرافي، اللي هو يعتبر دلوقتي المرشد لحد ما يجيبوا مرشد، في إشارة إلى الحرب اللي استمرت 12 يوم بين إسرائيل وإيران، قال إن الأعداء يريدون في حال تراجعنا أن يجعلونا إما مثل غزة ويمارسوا ضدنا قمعا شديدا، أو يجبرونا عن التخلي عن كرامتنا وهويتنا الأصلية. المقاومة الإسلامية تجاوزت عامين صعبين
وستبقى كل من حماس وحزب الله جزءا من العالم الإسلامي وسيواصلان طريقهم. وأكد عرافي أن إيران لا تحتاج إلى السلاح النووي أو إلى القوة والهيمنة في العالم. بقول لحضرتك يعني خامنئي الأمريكان بزعم في كل الجلسات الاجتماعات اللي على أعلى مستوى عارفين إن خامنئي هو اللي كان عامل كبح جماح. الأداء العنيف بالأمس مع بداية اليوم بعد اغتيال خامنئي، لأن الإيرانيين كانوا عارفين، يؤكد لحضرتك إنه اللي بعده هو ده الراجل اللي كان عنده تردد. برضه السن ليه حكم لما يبقى السن داخل على 90. الراجل بقول لك ليه حكم، ما يعني طول الوقت متردد، مستقبل وراه، ما يعني ما السن ليه حكم. فطول الوقت هو اللي كان عامل كبح جماح، وده اضر ايران كثيرا سواء في الوصول للقنبله النوويه او سواء في دخول الحرب مع بدايه الطوفان. طيب ده بالنسبه علي لاrijani تاني بيؤكد الى دول المنطقه: لسنا بصدد الاعتداء عليكم اطلاقا، لكن حين تستخدم القواعد الموجوده في بلدكم ضدنا، وحين تنفذ الولايات المتحده عمليات في المنطقه اعتمادا على قوتها هذه، فاننا نستهدف تلك القواعد. فهذه القواعد ليست من ارض تلك الدول بل هي ارض امريكيه، ليست من ارض تلك الدول بل هي ارض امريكيه. ده تصريح علي لاrijani النهارده. عايز اقول لك ان امريكا النهارده امعانا في خلط الاوراق، القياده المركزيه طلعت فيديو لاطلاق الصواريخ ارض من اراضي الخليج العربي، اراضي صحراويه في الخليج العربي. وضحت انها مش الصواريخ اطلقت من على الارض، مش من على حاملات الطائرات. الارض دي فين؟ هتبقى ارض خليجيه. امريكا النهارده اللي طلعت الفيديوهات دي، واعتقد حضراتكم اطلعتوا عليها، انه الحاجات اللي بتتضرب من على الارض. خلاص دي امريكا اللي طلعت ده النهارده. شهباز شريف رئيس الوزراء الباكستاني: تنضم حكومة وشعب باكستان إلى شعب إيران في ساعة حزنه وألمه، وتقدم أخلص التعازي في استشهاد سماحة آية الله السيد علي خامنئي. كما تعرب باكستان عن قلقها إزاء انتهاك أعراف القانون الدولي. جملة طبعا يعني ضعيفة جدا، لكن على الأقل ما لعنش إيران، يعني على الأقل ما لعنش إيران اللي ضرب أفغانستان نيابة عن الأمريكان. انتهاك أعراف القانون الدولي. يعني لو ماتت أي قيادة، استهدف أي قيادة في المنطقة، الناس شايفة القيادات بتتساقط. بقول لك لا يشعر بالأمان في تلك المنطقة البائسة إلا الخونة، إلا الخونة. اللي قاعد آمن في قصره وفي سربه من رؤساء وملوك وزعماء وأمراء في المنطقة البائسة دي، فهو خائن. الله يفك أسره. الشيخ محمود شعبان قال لك إذا نقلا عن سلطان العلماء العز بن عبد السلام، قال لك إذا من نزل في أرض تفشى فيها الربا فحدث الناس عن حرمة الزنا أو العكس فهو خائن، فهو خائن. اللي قاعد في أمان النهاردة وفطر في بيتهم مطمئن في قصره وسط جواريه من زعماء الأمة دي، فهو خائن. يعرف ان هو خاين وحتى التمالة ومسلم ملابسه الداخلية. يعني اعتقد قصة ما بقتش محتاجة اي رد. السلطات الإيرانية بدأت فعليا عملية اختيار خليفة للمرشد علي خامنئي عقب اغتياله السبت في الهجوم الأمريكي الإسرائيلي. وفقا للمادة 111 من الدستور الإيراني، يتولى مجلس مؤقت مؤلف من 3 أشخاص مهام القيادة في حال وفاة المرشد أو استقالته أو عزله. ويضم المجلس رئيس البلاد مسعود بزشكيان، ورئيس السلطة القضائية غلام حسين محسني أجائي، ورجل دين يختاره مجلس صيانة الدستور أو صياغة الدستور، وهو ما حصل بتعيين آية الله علي رضا أعرافي لهذا. عشان كده بقول لحضرتك هو
رجل الدين هو المرشد بالنيابه اللي كان بيقول التصريحات ان احنا عايزيننا نستسلم يذلونا او يتخلونا نتخلى، احنا مش هنقدر نعمل ده. وده اللي قلت لك ان الخيارات اللي مطروحه امام ايران مفيش خيارات مطروحه غير استمرار الحكايه. ماذا بعد سقوط وقتل واغتيال المرشد؟ حقيقه ايه بقى يعني؟ اذا لم تتحرك الارض في ايران، امريكا لن تجرؤ على الغزو البري زي ما عملت في العراق. امريكا مش هتقدر تنفذ سيناريو فنزويلا على الاطلاق. يعني انهيار اسرائيل وامريكا يراهنون على الانهيار الداخلي. في غير الانهيار الداخلي ستبقى تلك الارض حقيقه عصيه، والحرب دي هتطول بشكل كبير جدا. النهارده الحد حضرتك هتشوف بكره لما تفتح بورصه اللي متوقع تفتح بكره على $80 بورصه النفط في العالم، والاسهم الدنيا هتبقى عامله ازاي. اديها اسبوع 10 ايام شوف كيف سيختلط الحابل بالنابل. الرهان في امريكا واسرائيل على الانهيار الداخلي في ايران. غير كده مهما كانت الضربات قويه، وانا قلت ده بوضوح بفيديو النهارده هديه لكم على الهواء ان شاء الله بالليل في البرنامج على الهواء مباشره، ان الخطه الايرانيه مهما كانت ضرباتك قويه جدا، فانت مش هتقدر تعمل حاجه، فانت مش هتقدر تعمل تغيير حقيقي في النظام في ايران او تغيير على الارض. الحرب الطويله دي لا امريكا قدها لترامب اللي وضعه بائس جدا، ولا اسرائيل قدها. النهارده الضرب في تل ابيب شوف حضرتك يعني، وده غيض من فيض. انا جبت لك الصواريخ اللي كنا بنسخر عليها جميعا اللي ضربها صدام حسين من العراق واسرائيل، وكنا بنضحك بقى صواريخ سكود اسرائيل بعد 25 سنه عملت برنامج وثائقي تساقط العشرات. كان انا ناسي الرقم مش قادر افتكره، لو حد من زمايلي يفكرني، لو حد بيتابع البث يفكرني الرقم، انا دعت لكم الوثائقي. الصواريخ دي بتاعت التي لا تقارن على الاطلاق بصواريخ البالستيه الايرانيه، تساقط ساعتها العشرات. انا لو زمايلي يفكروني بالرقم. مصدر عسكري لموقع ولا العبري 479 كيلو جرام وزن الرأس الحربي الصاروخي الذي ضرب مستوطنة بيت شميش وخلف قتلى وجرحى في صفوف المستوطنين إضافة لدمار هائل. الرأس الحربية دي مقدارها نص طن اللي ضربت بيها إيران. ترامب الفوكس نيوز سقط 48 قائد إيراني دفعة واحدة والأمور تتحرك بسرعة، لست قلقا حيال أي شيء والأمور تسير على ما يرام. قادر ربك يرد كيد الأعادي في نحورهم، ربك يرد كيد الأعادي في نحورهم. دي آخر التصريحات. الشاهد يعني أن صواريخ صدام حسين اللي هي تعتبر لعب أطفال بالنسبة للصواريخ الإيرانية اسقطت العشرات. انا مش فاكر رقم 38 قتيل بتاع ده في تقرير رسمي، وعملوا لقاءات مع اهاليهم، واسرائيل تكتمت في ساعتها على الضحايا. فافهم انه ما يظهر الان هو غيض من فيض. الرهان الامريكي، امريكا خطتها كانت واضحه جدا، اضعفت ايران بشكل كبير. ال 12 يوم دي كانت ضربة ما تسبق العاصفة دي عشان ايران تسقط باسرع قدر ممكن. فالرهان على كده مفيش ضرب جوي مهما بلغ بشاعته يسقط ويغير نظام، وامريكا لن تجرؤ على الدخول بريا، والرهان على صلابة الداخل. انت عارف انت العض على الانامل هو اللي بيحدث الان. اشوفكم بكره بالليل ان شاء الله 10 مساء بتوقيت القاهره على الهواء مباشره في متابعه اليوم الثاني من الحرب الاسرائيليه الامريكيه على ايران. اللهم رددوا معايا بالله عليكم، اللهم رد كيدهم في نحورهم.
وانجنا يا رب من بين ايديهم. قادر ربك، قادر. ربنا قال نتحرك، واحنا مفعول به وجار. الله غالب. اشوفكم الليله ان شاء الله.